احنا في مستشفى شامله والبيئه من الشرطه وادي الناس كلها بتتفرج ومعانا حاله كورونا. حاله هيات اختي مش غريبه، والباشا مطلع لنا كلبش بدل ما يسجنونا جايين يحبسونا. ده الباشا الامين والباشا ومدير المستشفى ماشي من المستشفى ومفيش حد، وقعدوا كل الدكاتره والاطباء واقفين يتفرجوا والناس كلها واقفه تتفرج هنا ومحدش بيسال في حد ومالناش غير ربنا. واللي يعرف يشير البوست الفيديو ده يشيره على اوسع نطاق على الوزاره نفسها اللي بيقول لك اول ما تتعب روح المستشفى. مستشفيات ما بتقبلش حد، الحالات منجحه في الشارع محدش بيسال في حد. حسبي الله ونعم الوكيل. وده اللي بيها من الشرطه جايب لنا كلبش عشان يكلبشنا بدل ما يعشقفونا يجين يكلبشونا. عمار يا مصر، عمار يا وزير الداخليه، عمار يا وزيرة الصحه يا بنت تشكر يا ريس عبد الفتاح يا سيسي، تشكر يا ريس. هي دي مصر يا ريس، هي دي مصر يا ريس اللي هتحافظ عليها.